اول شيء قلت في اذاعة قبل الان يقول راي الكره راهو المستوى مش هذا بل 3 سنين و4 سنين. انا نقول راي الكره راهي عندنا مشاكل في تونس. لقيت الصد والرد نتاع الناس. أنا في نظرتي يعني ثم زوز حوايج اللي قادرين هما اول حاجة نركزوا فيها باش نخرجوا كره قدم تونسية من الوضعية هذه. اول حاجة l'infrastructure، وتصدقوني تفاجات في اول حصة تدريبية مش بال qualité نتاع اللاعبين، بسوء ارضية الملعب تاع التدريب. كان نحبوا نقدموا بالرياضة نتاعنا ثم حاجتين: اول شيء الملاعب، وثاني شيء نزاهة التحكيم. انا زوز حوايج، تو من بعد كل شيء يتصلح. راني كنت في تونس كيف كيف نعرف درجة وقت خرجت الخليج 25 سنة ما خرجتش ورقة حمراء، خاطر نعرف اللي المدرب ما يدخلش الملعب، ما يجيش protestation على كل كوره، على touche يشترط فيها. وهذه العقلية اللي نحبها توصل للاعبين. وضايا في قداش من اجتماع نقول انت تصور انت كلاعبي تلعب بالكدا بالكدا بالكدا، اول غلطه المدرب يشعل فيك، كيفاش تحس؟ نفس الشيء الحكم يصفر يصفر يصفر، اول touche ولا coup franc في ال centre تشري له عركه. معناها وجهه نظر نتاعي اللي باش نصلحوا الرياضة هي الملاعب ومن بعد التحكيم.